وليد سنون تعال. الحليب أهم. وليد بتركها وبمسكها. حلو. واضح انه ما تفهم. تعال تعال انت مو ما بدي اقوم. هي وليد سنون. ايه سنون. شايف يمه. شايف يمه. ايش يا قلب انا؟ ايش؟ اي مس يو، شو هالحلقه ليش وين راح شعرك؟ وين رايح؟ تعال تعال معي. منك على فكره مش راضي يدفع. ليش؟ هاي ورا ليش انت؟ ليش هيك جنبته طالعه برا؟ بطلب بيجامه. تعال السنون. ايوه هذا كان بده ينام الاخ. يمه بدك تنام قبل لا اشوف.